الجامعات الذكية، هل انتهى عصر الشهادات التقليدية؟ خلينا نكون صريحين، أكبر نظام تعليمي في التاريخ بدأ ينهار فعليا قدام عينينا. الشهادة اللي كانت زمان مفتاح الفرص بقت النهاردة أضعف أصل ممكن تمتلكه. في عصر ال ASI القيمة ما بقتش في الورق، لكن في القدرة على التعلم والتنفيذ والتطوير المستمر. السؤال هنا، هل أنت لسه بتجري ورا شهادة ولا بتبني قيمة حقيقية؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، اهلا بيكم في حلقه جديده من سوبر اي اي ترندز. انا دكتور مجدي سعيد. حلقه النهارده بتناقش واحده من اخطر التحولات في التعليم وفي سوق العمل كمان. لو حابب تعرف ليه الشهادات بقت اقل قيمه من زمان، وازاي الجامعات الذكيه بتغير مفهوم التعليم، والسؤال الاهم، ازاي تبني قيمه تخليك فوق اي نظام تعليمي. لو مهتم تعرف الاجابه، لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رايك او استفسارك في الكومنت واكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقه مستنياكم في اول تعليق. ويلا بينا نشوف الحلقه كامله على يوتيوب، وخليك سابق، خليك اي اي. سقوط الشهادات من اصل قوي الى عبء ضعيف. متابعينا الاوفياء، تحياتي. خلينا نفهم ليه الشهادات بدات تفقد قيمتها بشكل اعمق شويه. زمان الشهاده كانت اصل قوي جدا، بتمثل استثمار سنين من الوقت والجهد، وكانت بتدي إشارة واضحة للشركات إن الشخص ده مؤهل وعنده معرفة منظمة، وكانت شرط أساسي للدخول لسوق العمل. لكن النهاردة في عصر ASI المعادلة اتغيرت جذريا. المعرفة بقت سلعة متاحة مش ميزة نادرة. أي معلومة ممكن توصل لها في ثواني، وأي مهارة ممكن تتعلمها من مصادر متعددة وبسرعة أعلى من النظام التقليدي. وده خلى الوقت اللي كان عنصر قوة للشهادة يبقى نقطة ضعف، لأن السوق بيتغير أسرع من قدرة المناهج إنها تتحدث. فالشهادة اللي بتاخدها النهاردة ممكن تكون جزء منها بقى outdated قبل ما حتى تبدأ شغل، وده بيخلي الشهادة تعبر عن ماضي تعليمي مش عن قدرة حالية قابلة للتنفيذ. كمان شركات عالمية كبيرة زي جوجل وتسلا وIBM بدأت تعلن بشكل واضح إنها مش بتشترط شهادة جامعية، لكن بتركز على المهارات الفعلية والقدرة على التنفيذ. وده مؤشر قوي إن السوق نفسه بيتغير وبقى يعتمد على مؤشرات جديدة زي بورتفوليو، مشاريع حقيقية، قدرة على حل مشاكل، مش مجرد ورقة تثبت إنك درست. وده بيخلق تحول مهم جدا من credential based hiring لسكيل based hiring. وده معناه إن الشهادة مش اختفت، لكن فقدت احتكارها للقيمة وبقت مجرد عنصر مساعد مش العنصر الأساسي. وده هو التحول الحقيقي اللي لازم نفهمه علشان نعرف نبني نفسنا صح. الجامعات الذكية نموذج التعليم الجديد. الجامعات التقليدية مش هتختفي، لكن هتتحول، وده فرق جوهري لازم نفهمه كويس. الجامعة التقليدية كانت مبنية على نموذج واحد للجميع، نفس المحتوى، نفس السرعة، نفس التقييم، كأن كل الطلاب نسخة واحدة. لكن الواقع مختلف، كل شخص ليه طريقة تعلم مختلفة وقدرات مختلفة، وده اللي خلى النموذج القديم يبقى محدود جدا في عصر الذكاء. الجامعات الذكية بتشتغل بمنطق مختلف تماما، منطق التخصيص. باستخدام ال AI كل طالب بيبقى ليه مسار تعليمي خاص بيه، مش بس في المحتوى لكن كمان في طريقة الشرح وسرعة التقدم وحتى نوع التحديات اللي بيواجهها. النظام بيحلل أداء الطالب وبيحدد نقاط القوة والضعف ويعدل المسار تلقائيا، وده بيخلي التعلم أكثر كفاءة وأكثر عمقا، لأن الطالب بيتعلم بالطريقة اللي تناسبه مش بطريقة عامة للجميع. كمان التقييم نفسه اتغير، ما بقاش امتحان واحد في نهاية الفصل يقيس الحفظ المؤقت، لكن بقى تقييم مستمر مبني على الأداء الحقيقي في مشاريع وتطبيقات عملية وسيناريوهات قريبة من الواقع، وده بيقيس القدرة مش الذاكرة. كمان الجامعات الذكية بتشتغل في تكامل مباشر مع السوق، يعني المحتوى التعليمي بيتحدث بشكل مستمر بناء على احتياجات السوق الفعلية، مش مناهج ثابتة بتتكرر كل سنة. وده بيقلل الفجوة بشكل كبير جدا بين الدراسة والعمل. وكمان الطالب بيتخرج مش بس فاهم، لكن مجرب، عنده خبرة عملية حتى لو لسه ما اشتغلش رسميا. وده بيخلق نوع جديد من الخريجين مش مستني فرصة، لكنه جاهز يدخل السوق فورا وعارف يضيف قيمة. وده هو النموذج اللي هيقود المستقبل، مش الجامعة اللي بتدي شهادة،
لكن اللي بتبني إنسان قادر يتعلم باستمرار ويواكب التغيير ويشتغل بذكاء. وده هو الأصل الحقيقي في عصر ال ASI. القيمة الجديدة، أنت بتقدم إيه؟ خلينا نرجع للسؤال الأهم، أنت قيمتك في إيه؟ في عصر ال ASI القيمة ما بقتش في كمية المعلومات اللي عندك، لكن في قدرتك على استخدامها وتحويلها لنتيجة حقيقية. هل تقدر تحل مشكلة حقيقية؟ هل تقدر تبني نظام؟ هل تقدر تخلق قيمة قابلة للقياس؟ دي الأسئلة اللي بتحدد مكانك الحقيقي. لكن هنا لازم نفهم مفهوم مهم جدا اسمه Have Life of Skills أو العمر الافتراضي للمهارة. زمان المهارة كانت تعيش سنين طويلة، ممكن تتعلم حاجة وتشتغل بيها 10 أو 15 سنة. لكن النهاردة مع تسارع التكنولوجيا ومع دخول ASI العمر الافتراضي للمهارة بقى أقصر بكتير. ممكن مهارة تتعلمها النهاردة تبقى أقل قيمة بعد سنة أو حتى شهور. ليه؟ لأن الذكاء الفائق بيطور الأدوات بسرعة وبيغير طريقة الشغل بشكل مستمر، وده بيخلي أي مهارة ثابتة معرضة إنها تنتهي لو ما اتطورتش. وده بيغير مفهوم التعلم بالكامل. ما بقاش اتعلم مرة واحدة وخلاص، لكن اتعلم وحدث نفسك باستمرار. وده بيخلي التركيز يتحول من التعلم النظري للتطبيق العملي، ومن الشهادة لمرة واحدة للتعلم المستمر مدى الحياة lifelong learning. وده اللي بيخلق نموذج جديد skill based economy، اقتصاد قائم على المهارات مش المؤهلات. واللي يفهم ده بدري هيبقى دايما متطور وقادر يواكب السوق، واللي يتجاهله هيلاقي نفسه خارج المنافسة بسرعة، مش لأنه ضعيف لكن لأنه ثابت في عالم بيتغير كل يوم. خليني أحكي لك الحكاية بشكل مختلف، مش مجرد قصة لكن تجربة ممكن تشوف نفسك فيها. كان في شاب قرر يمشي طريق مش تقليدي، ما كانش ضد التعليم لكن كان فاهم إن الشهادة لوحدها مش كفاية. وكان دايما في دماغه الحقيقة دي، الناس اللي بنشوفها نجحت مش نجحت علشان سابت التعليم، لكن نجحت لأنها اتعلمت بشكل مختلف، طبقت بسرعة وبنت قيمة حقيقية. زي مثلا بيل جيتس اللي ساب هارفارد يونيفرسيتي بس ما سابش التعلم، بالعكس كان عنده رؤية واضحة ونفذها وبنى واحدة من أكبر شركات التكنولوجيا في العالم. وزي ستيف جوبز اللي ما كملش تعليمه التقليدي لكن فهم الناس والتصميم والتكنولوجيا وغير شكل العالم بيهم. وبرضه مارك زكربيرج اللي ساب الجامعة لكن استغل الفرصة بسرعة وبنى أكبر شبكة اجتماعية. وحتى إيلون ماسك اللي بيعتمد بشكل ضخم على التعلم الذاتي وبيطور نفسه باستمرار. لكن خد بالك من أهم نقطة، الموضوع مش إنك تسيب التعليم لكن إنك تفهم إن الشهادة مش الطريق الوحيد. نرجع للشاب بدأ يتعلم مهارات عملية، اختار مجال الذكاء الاصطناعي، ما اكتفاش بالكورسات، كان بيطبق، يجرب، يغلط ويتعلم. كل مرة كان بيبني حاجة بإيده مش بس بيجمع معلومات. ومع الوقت بقى عنده بورتفوليو قوي، مش كلام لكن شغل حقيقي يتشاف. لحد ما جت اللحظة، مقابلة شغل، دخل وفي إيده لابتوب مش ملف شهادات. كان متوتر طبيعي، خصوصا لما شاف اللي حواليه ناس بشهادات قوية وسنين دراسة، بس كان معاه حاجة مختلفة، إثبات. اتسأل، ما طولش في الكلام، فتح اللابتوب وبدأ يعرض شغله، مشاريع حقيقية، تحليل بيانات، حلول لمشاكل فعلية. وصوته بدأ يهدى لأنه مش بيحكي، هو بيعرض حاجة عملها بإيده. الانتباه كله اتجه له والأسئلة بقت أعمق، مش عن شهادته لكن عن طريقة تفكيره. وفي النهاية القرار كان واضح، اتقبل مش لأنه عنده ورق لكن لأنه عنده قيمة، وتفوق على ناس معاهم شهادات لكن ما عندهمش نفس مستوى التطبيق. وده بيوضح الحقيقة اللي ناس كتير بتتجاهلها، السوق ما بيكافئش اللي اتعلم بس لكن اللي يقدر يعمل. وده الفرق الحقيقي بين اللي معاه شهادة واللي معاه قدرة. في النهاية الشهادة مش كفاية والتعلم ما بقاش اختيار لكن ضرورة. ودلوقتي انت بتبني ورق ولا بتبني قيمة؟ سؤالي ليكم يا شباب، لو قدامك الاختيار
شهادة تقليدية ولا مهارة قوية؟ هتختار إيه وليه؟ لو مهتم تعرف أكتر لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق، ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. أشوفكم الحلقة الجاية وخليك سابق، خليك AI.